هلو، ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ النهارده هنتكلم عن حاجتين. ايه هما الحاجتين؟ names of the letters والsound of the letters. اسماء الحروف واصوات الحروف. كذا مره وكذا حد يبعت لي يا ميس جمعي لنا كل الاسماء وجمعي لنا كل الاصوات مره واحده. النهارده انا هعمل كده. وعملت ايه كمان؟ النهارده كتبت لكم ازاي نعلم ولادنا نكتب بالطريقه الصحيحه، يعني كأن دي السطور بتاعت الكورس انجلش بتاعتنا، وازاي نكتب الحرف على السطر بالظبط. ممكن نعمل سكرين شوت ونتعلم نكتب ازاي الحرف. طيب نبدأ بأول حاجة